بغيتي تزيد واحد la touche زوينة و spéciale في la cuisine ديالك وكتقلب على le four اللي يجمع ليك ما بين la qualité، la rapidité واحسن design، هاد la vidéo ليك. جيت وجبت لكم اخر ما كاين في les fours، le four encastré double، واللي ما غادي تلقاوه الا عند اكبر محل تجهيزات المنزلية البريطانية في مراكش، واللي وفرناه لكم في احجام مختلفة وفي ماركات عالميه، واكيد كيف ديما بجوده عالية مع سنة كاملة ديال الضمان. فاجيو نتعرفوا اكثر على هذا الفران. كيف كتشوفوا، le four كيجيو فيه جوج ديال الطبقات، كيجي encastré في la cuisine ديالك، donc ما كياخذش ليك بلاصة كبيره، كتجي كل طبقه بال réglage ديالها الخاص. فهاد النوع ديال les fours كيمكنكم من انكم طيبوا جوج ديال الوصفات دقه وحده وفي نفس الوقت. اكيد كيجي فيه le ventilateur اللي كيعطيكم واحد la chaleur tournante للطبق ديالكم. وحده من بين اهم واحسن المزايا اللي فيه هو انه فيه le système auto-nettoyant او ال pyrolyse، واللي هي واحد التقنية اللي كتخليه انه ينقي راسو براسو بدون اي مجهود او عناء. فهاد le four double ماشي غير عملي فقط، ولكن الشكل ديالو كيضيف لك واحد اللمسة عصرية وراقيه la cuisine ديالك. فاشنو كتسناو؟ سارعوا التحقوا بالمحلات ديالنا British Equipment. المحل الاول اللي كيتواجد في سوق 1 حدا مدرسه الخالد، والمحل الثاني اللي كيتواجد في شارع الحسن الثاني وراء la maison هوندا.